والسلام عليكم، وكي دايرين المتابعين والمشاهدين ديالي؟ يا خويا ديالكم ميتين. والمهم علينا كي دايرين؟ بخير على خير، طاصيلتكم تريكتكم كلشي لاباس؟ ايوا مزيان الحمد لله. ايوا اليوم جبت لكم واحد الفيديو spécial، شحال ما بقيت هضرت على طاطا بديعه، واليوم غنهضر لكم عليها. توحشناها صراحة، توحشناها، بدات كتغبر في اليوتيوب، ولكن قالك الغايب حجتو معاه. المهم طاطا بديعه خرجت بواحد الفيديو، قالت لك اخوتي هي فرحانة فرحانة وهي راه في طنجه. هاي ناس طنجه تلقاو ليها ناس طنجه. ايوا راه خصكم، راك معروف عليكم الكبيرة، ومعروف عليكم ناس الكرم، ومعروف عليكم ناس النشاط، وهي راه ناشطة الفرحة ما قادها فرحه، ما كاين عن النشاط والفراجه. او كدعي مع وليداتها، كدعي مع كلشي المتابعين كيف العادة، كيف العادة دائما كدعي معاهم وكتبغي لهم على الخير. هذه هي طاطا بديعه. ايوا المهم لالا بدات كتشكر في تحفة، قالت لي انا كنشكرك بزاف وتحياتي لك من القلب، وراك عزيز وراني عارفك وليدي دخلتي للمغرب. اييه راه في المغرب تحفة، ومرحبا بيك، مرحبا بك في بلادك، ومرحبا بك في بين وسطك وحبابك. اييه ونهار كبير هذا. اييه مسكينه هي معروفة على طاطا بديعه، انسانه كتكبر بالناس، كدير الخير، كيبقى فيها المسكين، يبقى فيها الدرويش. هذه هي طاطا بديعه. ايوا قالت لي نهار كبير هذا، نهار غيجي عندي فيه، نهار غيجي عندها تحفة، راه ما غتقدها فرحه، لان هاد السيد خيرو سابق سابق معاه الصراحة، ما نكذبوش. فين ما دارت شي live وفين ما دارت شي فيديو طاطا بديعه كتهضر لينا على تحفة، ودائما التحيات كتوصل ليه، ودائما الشكر كيوصل ليه. ايوا الله يدومها محبة بيناتهم، والله يبعد منهم المخلويضين. مخلويضين كتار. ايوا قالت ليه نفديك، اي هاي هاي، قالت لي على ولد الحاجة الزموريه. اييه واش بنادم، شتي الخير، الانسان راه يدير معاك على الخير ما كتنساهش صراحة. ايوا قالت لي على ولد الحاجة الزموريه، الله يطول لينا في عمرها، ميمتك عزيزه علينا وانت يا عزيز علينا ومرضي، والحمد لله كنا مرضيين، تا هي مرضية من امي زهره ما نكذبوا. ايوا الحمد لله. قالت لي الحاجة الزموريه اللي تقاصت من واحد الميكروبه، وراكم عارفين الميكروبه حاشا ولله. قالت لهم باش تكون انسانه. ايه انا قالت لهم وليداتي بعدت من اليوتيوب، فعلا بعدت منه، ونصحوها الناس، والناس عزاز عليها وعندها متابعينها وعندها جمهورها وعندها المشاهدين اوفياء، بغاو لها على الخير. هذاك الشيء ديال المعاطيه وهذاك الشيء راه ما يوصلش، خليهم هما صحاب المعاطيه، خلي ال niveau ديالهم طايح، هي عندها قيمتها. ايوا الحمد لله. قالت لهم انا وليداتي انا راني بعدت من اليوتيوب. ايوا قالت لهم حيت كنشوف الحقره، كنشوف الحقره والظلم قدام عينيا. اييه ولكن قالت لهم ما نسكتش، شي انا لا كانت الظلم والحقره قدام عينيا ونسكت، لا ماشي ديالي، ماشي ديالي وليداتي، وانتم عارفين. قال لك الساكت عن الحق شيطان اخرس، ونولوا حنا شياطين، تنكبروا تنولوا قد هاد القد ونولوا شياطين. ايوا زادت اكدت لهم، قالت لهم عندكم يسحاب ليكم غبرت زعما من اليوتيوب حيت حقرتوني اولا بسبابكم. ايه لا، بارادتي وكامل قوايا العقلية. ايه وباقي ما تزادش هذا اللي يبزز عليا انا ويحبس عليا اليوتيوب. ايه انا ما كنديرش شي حاجة بالزمني، انا الحمد لله مرضية وما كنخاف من حتى واحد، واللي فرض عليا شي حاجة راه باقي ما تزادش. ايوا قالت لهم على قبل داك اليوتيوب عمروه على الميكروب، عمار بالميكروب والاواش، التخلويض والتنافيق والخداع والكذوب والتسول السعايه. وشتي بنادم فين وصل، وهذا يتعاطى مع هذا، والهضره الخايبة وما جا من الحزام ولتحت. ومالنا حنا ناس بعقولنا ومستوايا انا طالع عليكم، انا ماشي ديال المعاطيه. اي انا ماشي تاع ديال الخنز. الخنز خليتو لماليه اللي عرفوا ليه ويبقاو فيه، صحاب السعايه، صحاب اللايفات يوميا ويديروا السعايه راهم معروفين. اي قالت لي اليوتيوب مشى مع الناس العزاز، مع الناس القدام اللي كنا كنعرفوهم، ما يتعاطاو ما والو الاصل. وقالت لي ولا اليوتيوب معمرو على الاوباش، اي ولا غير الخنز، الخنز والهضره الخايبة. ايوا في الاخر مسكينه وعدتنا، وعدت وليداتها كاملين، قالت لهم شوفوا اوليداتي نتوما راكم عزاز عليا وما عمرني نفرط فيكم، وان شاء الله قناتي غيولي فيها محتوى نقي، حيت نتوما نقيين وانتوما اوفياء وزوينين، وما نبغيكمش تسمعوا شي حاجة خايبة. وان شاء الله هاد الوريضات راني كنهديهم ليكم، كنهديهم السي تحفة والزموريه، اييه اللي ديما واقفين معايا وديما كيكبروا بيا وديما عاطيني الخاطر وديما يحسوا بيا، لا يخطيهم عليا. الصراحة شكرت وعاودت شكرت وعاودت شكرت هاد السيدة. اي والله يدوم محبة بينها وبين تحفة واميمتو الزموريه، والله يطول في عمر امي زهره، والله يجمع شمل الجميع. ايوا هذا هو الملخص اللي قال طاطا بديعه. ونزيدكم حاجة اخرى، ايه هذا طاطا بديعه قالت لهم انا في طنجه، انا في طنجه وجيت ندير الواجب، جيت ندير اللي عليا، حيت انا مولات الكبيرة ومعروف عليا. ايه وقالت لي جينا نلبيو الواجب اللي علينا والواجب ديال الصداقة مع وداد. ايوا حنا نتمناو ليهم غير الخير، حنا ما بغينا شي ديال التخلويط وشي ديال الغوات وشي ديال الصداع، ما ديالناش. ايوا حنا حتى حنايا بدورنا كنجيبوا لكم ملخصات، وشحال ما بقيت دويت لكم على طاطا بديعه، الصراحة توحشناها وتوحشنا فيديوهاتها، ولكن احسن ما دارت، احسن ما دارت هي بعدت من الزبل وبعدت من داكشي ديال المعاطيه ماشي ديالها. السيدة بعقلها، سيده هماويه، لا في لبسها لا في هضرتها لا في معاملتها، بلا ما تنزل داك المستوى. خليه الاوباش وتخلي داك اليوتيوب اللي عامر بالميكروب وعامر بالزبل تخليه لموالي. اما هي قالت لكم ان شاء الله كتواعدكم وكتدعم مع وليداتها المتابعين والمشاهدين اللي عزيزه عليهم طاطا بديعه، ما تفوتوهاش. وتا هي راه كتواعدكم ان شاء الله المحتوى غيكون ان شاء الله زين وغادي يعجبكم. ايه ايوا دوزو بخير، ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو اخر جديد ونهضروا شوية على طاطا بديعه ونهضروا على مواضيع اخرين وشوية ديال التفاعل. راني كندير خوتي مجهود، راه حلاقمي كيخرجوا معاكم والو يا خوتي ميتين. لطيف لطيف. ايوا تهلاو ليا في راسكم ودوزو بخير والى اللقاء.